Bon، قال لي مالا عندنا قضية أخرى نخدموها. قلت له هيه، ما كانش مشكل، راني حاضر. قال لي مالا هذا لازم نهبطوه. ما نخاف حتى من واحد، ألا من ربي سبحانه، الشيء اللي ربي كتبه لك هو يجي. باش يعني نخاف من واحد، من عبدي، عبد كيما هنايا ما نخافش منه. ساعات اخرين يضل يكركوا في نساوين بصح، ومن بعد يروحوا يعملوا فينا واش يحبوا، ومن بعد يروحوا، ومن بعد يروحوا، ومن بعد دخل اخر خلاص يولوا يحرقوا لنا ما ينواويل كانت بالقش، قرابة بالقش، القش بالقش يلحقوها لنا. يقول لك هاوي بالتريسيتي، يحطوا لهم تريسيتي في وذنيهم، في يديهم، يشربوا لهم الماء بالصابون ويضربوهم. لا، اللي ما عنده هو الواحد يضحي بحياته، سواء عنده ذراري ولا ما عندوش، سواء عنده ذراري ولا ما عندوش، يضحي بحياته على جال الاستقلال. أنا كي شاركت في الثورة ما حطيتش روحي نقعد حي للزمان. في 24 ساعة راني ميت. رجعت لي الذاكرة كلها، رجعت. كنت ناسي شوية ودركا رجعت. اسمي خدوجة، زوجة الهادي. اسمي عبد الرزاق لقمة بن عدودة، الابن الثالث لمحمد الهادي. فخورين بيهم. اسمي ملاك، جدي الهادي. اسمي الهادي، لقبتي بن عدودة محمد الهادي. ما رحتش نسرق باش يعني نحشم، انا رحت نعاون الثورة باش كما قال الاخر تستقل الجزائر. يجي نهار ويشوفوا واش عملت.